إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، فاتقوا الله سبحانه وتعالى واعلموا أن دين الله واحد منذ أن خلق آدم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، ألا وهو الإسلام، كما قال تعالى: إن الدين عند الله الإسلام، وهو الدين الذي دعا إليه نوح عليه السلام، كما أخبر الله عنه تعالى في قوله: فإن توليتم فما سألتكم عليه من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. عباد الله، فمن أفرد الله بالعبادة وآمن بنوح عليه السلام في زمانه واتبعه فهو المسلم، وهو الدين الذي دعا إليه إبراهيم عليه السلام ووصى به بنيه فالتزموه ودعوا إليه. قال تعالى: ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فمن أفرد الله بالعبادة وآمن بإبراهيم عليه السلام في زمانه واتبعه فهو المسلم. وهكذا الشأن مع سائر الأنبياء عليهم السلام. ومن بعث إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يؤمن به وبما جاء به فليس بمسلم، وإن آمن بالرسل الذين قبله. روى مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الأنبياء إخوة من علات وأمهاتهم شتى ودينهم واحد. ومعنى إخوة من علات أي إخوة بأب أبوهم واحد وأمهاتهم مختلفة متفقون في أصل التوحيد. وأما فروع الشرائع فقد وقع فيها الاختلاف. فمن أين أتى الناس بما يسمى بالأديان السماوية ودين الله واحد؟ ومن أين أتوا باحترام الأديان وليس هناك دين يجب احترامه سوى دين واحد ألا وهو الإسلام؟ وما عداه من الأديان فإنها كلها باطلة بلا استثناء، فكيف نحترمها أو نقرها؟ وهل يجوز لنا أن نقر الباطل الذي لا يرضاه الله لعباده؟ أما الشرائع التي جاءت بها الأنبياء فلا بأس أن يقال بأنها سماوية، بقوله تعالى: لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. ولما سمعت به الحديث: أمهاتهم شتى ودينهم واحد. ولكن هذه الشرائع نسخت ببعثته صلى الله عليه وسلم، لأن الشريعة التي جاء بها أكملها وأسمعها. ثم اعلموا يا عباد الله أن الله تعالى أخذ الميثاق الشديد المؤكد على جميع الأنبياء أن إذا بعث فيهم محمد صلى الله عليه وسلم أن يؤمنوا به ويتبعوه وينصروه، فأقروا بذلك وأشهدهم الله على ذلك، كما قال تعالى: وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال: أأقررتم وأخذتم على ذلكم مصري؟ قالوا: أقررنا. قال: فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. قال علي بن أبي طالب وعبد الله بن عباس رضي الله عنهما: ما بعث الله نبيا من الأنبياء إلا أخذ عليه الميثاق، لئن بعث محمد وهو حي ليؤمنن به ولينصرنه. وأمره أن يأخذ الميثاق على أمته لئن بعث محمد صلى الله عليه وسلم وهم أحياء ليؤمنن به ولينصرنه. فلا خيار لأحد بعد بعثة النبي صلى الله عليه وسلم حتى ولو كان نبيا إلا اتباع محمد صلى الله عليه وسلم. ثم خص الله تعالى أهل الكتاب بالذكر لأنهم الذين كانوا يستفتحون على الناس ببعثة محمد صلى الله عليه وسلم وهو خاتم الأنبياء، وبين لهم أن الفلاح من بين
بيده والذي نفسي بيده لا يسمع بي أحد من أهل هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. فيا أيها المسلمون اتقوا الله تعالى واعرفوا قدر هذا الدين واعلموا أنه لا عزة لكم إلا به وباتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم ومحبته أكثر من النفس والأهل والمال والبلد والناس أجمعين، ونصرة سنته صلى الله عليه وسلم والدفاع عنه والبعد عن مخالفة أمره. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم لسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه. عباد الله، عندما تكثر الفتن والاختلاف يتأكد الأمر بلزوم السنة والعناية بها، وكذلك لزوم الجماعة والسمع والطاعة بولي الأمر المسلم جمعا للكلمة وحماية للمجتمع من الفتنة والفرقة، كما قال عليه الصلاة والسلام: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، فإن تأمر عليكم عبد فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين فتمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة. فاتقوا الله أيها المسلمون وتذكروا أن السنة كسفينة نوح، من ركبها نجا ومن لم يركبها غرق. قال ابن شهاب الزهري رحمه الله تعالى: كان من مضى من علمائنا يقول: الاعتصام بالسنة نجاة. عباد الله، صلوا وسلموا على خير من أمركم ربكم بالصلاة عليه. فقال عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رضي الله عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين، وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم أمن بهذه الأمة أمر رشدا تعز فيها أهل الطاعة ويذل فيها أهل المعصية. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالدي والدينا ولمن